واش الخوت هانين؟ علاش ال RP في المغرب ولا مسرحية ديال الدراما؟ عمرك دخلتي لواحد ال serveur ديال ال RP ولقيتي راسك في وسط فيلم مكسيكي؟ كنتي كتقلب على تقمص الادوار، ولكن لقيتي راسك وسط صراعات مقودة وقوالب اكثر من الخدمة ديالك في الحقيقة. اليوم غنحلو ال plan ديال ال RP في المغرب. علاش l'histoire كتموت قبل ما تبدا؟ وعلاش البنت الجديدة كتاخد كلشي في ال serveur؟ علاش l'histoire ما كتعاش كيف ما هي؟ ال RP في اساسه هو التقمص، ولكن عندنا في المغرب بزاف ديال الدراري كيحساب ليهم ال RP هو غير التمقليل والزواقه وال toxique. واش المشكل كاين اللي كيدخل ال serveur باش يخرج العقد ديالو ولا باش يمثل الدور؟ اي واحد دار غلط، بلاص ما نحلوه في وسط اللعبة كنمشيو نجبدوها في Discord ونبداو التحرش والدراما. هادشي كيقتل المتعة ديال الناس اللي باغا تلعب ولا باغا تعيش. علاش ال admin كيطبق عليك السلطة ديال راغنار لوثبروك؟ هنا فين كاين الفيلم. admin خاصو يكون هو الحاكم، كيولي هو المعلم. المحسوبيه، كيشوف صاحبو دار خطأ كيقول ليه صافي غير خطأ تقني. كيشوف واحد اخر ما كيعرفوش دار نفس الخطأ كيعطيه ban perma نهائي. ال serveur كيولي بحال الشركة ديال امازون بلا قانون واضح. هادشي كيخلي اللعابة يحسوا بالظلم، ومن هنا كيبدا الانفجار. البنات في ال serveur هذه ظاهرة عالمية، ولكن في المغرب عندها طعم خاص. غير كتدخل بنت جديدة ال serveur كيتغير الجو كامل. فجأة كلشي كيولي جنتيلمان، وفجأة كيتعاطاوها جميع les pouvoirs، طوموبيلات والمناصب بلا ما دير حتى مجهود في ال RP. هادشي كيخلق خلل في التوازن ديال اللعبة، وكيزيد يفرق ما بين اللعابة القدام والجداد. كاين ال cheat، وعلاش كاين اللي مبلي به؟ علاش بنادم كيدير ال cheat؟ حيت باغي يحس بالانتصار الوهمي. كيدير ال cheat باش يغلبك في ال RP، وكيرجع يكتب لك في ميساجات انا واعر. وصحاب ال VIP، هادوك اللي كيصحاب ليهم ملي كيحطوا شي 100 درهم في ال serveur شراو اخلاق ديال les admins والقوانين، كيولي كيسحاب ليه راسو هو اللي كيسير ال serveur وممنوع شي واحد يهضر معاه. في الاخر ال RP هو لعبة باش نهربوا من الواقع، ماشي باش نجيبو القوالب للواقع. واش خاصنا السيرفرات ب whitelist قاسية ولا خاصنا عقلية جديدة؟ السؤال لكم الدراري، شنو هي اكثر حاجة عصباتك في شي serveur دخلتي ليه؟ كتبوها لينا في les commentaires، وما تنساوش like والاشتراك، ونتلاقاو في فيديو الجاي. وهذا ما كان اخوتي، تهلاو.